والدولة في حالة إفلاس وتصرف أكثر من إمكانياتها. الزلط والتفرعين، الزلط والتفرعين، هذا دم الشعب. قال هذه هبة الدولة، إن على الدين هبة الدولة اللي تكون هكذا، إن على الدين هبة الدولة اللي تكون هكذا. تعلمي أننا ما استشهدناش من أجل نكونوا حشيشة طالبة معيشة، حشيشة طالبة معيشة، حشيشة طالبة معيشة. كي تجيو لبلادكم ديروا رجل على رجل وركبة على ركبة والقارور الآخر وقهوة وشوية نتاع دامينو وشوية نتاع بلوط وشوية نتاع روندا. لا، عاونوا شوية، عاونوا شوية، هو الرزاق صح، عاونوا شوية. ماهيش أرضنا اللي شحيحة، ماهيش أرضنا اللي شحيحة، احنا اللي نحبوا الشيخة شوية، احنا اللي نحبوا الشيخة شوية بزاف. قلنا في عهد كرمك الله سامحوني سامحوني سامحوني، لكن الحمار إذا سلتو على باباه يقول لك خالي العود، الحمار إذا سلتو على باباه يقول لك خالي العود. فين الزيتون نتاع بلدان الزيتون؟ فين الزيتون نتاع جبال الزيتون؟ سنة إلى أخرى الشهادة الجامعية تتدهور، تدهور الدينار كل يوم يزيد ينقص. واحد النهار يلزم لنا كارو باش نجرو الدينارات نتاعنا باش نشريو خبز عند الخباز. لكن دخلنا في دور، دخلنا في لعبة نتاع الناس اللي تعلموا الحجامة في راس اليتامى، الحجامة في راس اليتامى، والأقدام الدنسة تطأ فوق رؤوسنا، والواد الدايو هو يقول محلى برودو، الواد الدايو هو يقول محلى برودو. كنت نشري الجريدة وما نبقاش نقرا الجريدة لأن تكلفني، وأنا قاعد مع أصحابي في القهوة ما قادرش نخلص عليهم وقلبي متمزق لأن حشمان. يؤسفني أن أقول أنني لست فخورا بأن أكون جزائريا، وأنا أعرف بأن 1000 دينار يجيبوا لكم 30 درهم. جيت نقول لكم الحقيقة على بلادكم والحقيقة على نفوسكم. ما بين المغرب والجزائر حدود مقفولة، ثم تاخذوا من هنا الأشياء التي نشتريها بالعملة الصعبة وتجيبوا لي قش بختاو في نجم مريم. سمعوا لي مليح، الزلط والتفرعين كلام فارغ، كلام فارغ. الشعب التونسي الشقيق يتفرز، دخل 3 ملاير دولار و500 مليون دولار، يعني يدخل ما يساوي الغاز الجزائري. هذا شعب، هذا شعب بتاع الدراع، هذا شعب بتاع الخدمة، هذا شعب بتاع الخدمة، هذا شعب يعرف يبني الثروة. الشعب المغربي الشقيق يجيب 60 قطعة، الشعب التونسي الشقيق في القطار يجيب 60 قطعة، الشعب الجزائري الحبيب في القطار يجيب 6 قناطر. عيب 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 واكثر من عيب. زغردي زغردي زغردي، فيكم عيب كبير ونقوله لكم. في يوم من الايام واحد من اصدقائي جاي يزورني في الجزائر العاصمه، كنت مسؤول، ويقول لي وزاره التصنيع تبعث لنا السواق نتاع الكاميو. علاش احنا ما نعرفوش نسوقوا الكاميو؟ نعرفوا نسوقوا الكاميو. سياستكم هو الشكوى، والشكوى فقط من الحكومه. ماهيش هذا الشعب، ماهيش هذا الشعب، هذه ماهيش خدمه، هذه ماهيش خدمه على الاطلاق. من كان يعبد هواري بومدين فإن بومدين قد مات. كفانا من الأحلام، كفانا من الأحلام. صفقوا على روحكم. زغرتي انت فرحانة صح؟ زغرتي زغرتي زغرتي. حتى ال dentifrice ما نعرفوش نخدموا في بلادنا. أنا كيفاش نثق فيكم باش تمشوا معايا؟ باغيني ندير ثورة وحدي. أما يا الوجوه الزينة إلا كان ديروا لي كما les Alain Delon، انتم تفرجوا وانا قالها وكسبع روح قتلو. الا قتلت السبع تصفقوا عليا، ولا السبع كلاني تصفقوا على السبع. الله يجعلو توقف له عند ربي حسنات. قال احنا خايفين عليك، احنا خايفين عليك. قول له ما تخافش، ربي معانا، ربي معانا.